واقيلا وعلى ما كيبان راه حنا وصلنا لمرحلة الرفاهية القصوى، بقى خاصنا لا طرقان لا سبيطارات لا تعليم، غير نصيفطو دوريات تراقب شكون عطى شي عظم لشي جروف شي زنقه. قال لك اسيدي سالينا مع بنادم، دابا بقى لنا غير بنو كلبون. ها حنا كنشوفوا معاه، ما رديتوش ليها البال مؤخرا كثرات الهضرة على الكلاب في المغرب. واحد الكلب قال لك اسيدي شفر بنادم، واحد اخر قال لك اسيدي عض بنادم. القصة الناجحة الكلبة هارة، مشاكل قانونية بين بنادم وبنو كلبون، واللي بسببها بداو كيناقشوا سيدي قانون جديد. قال لك اللي وكل ولا تهلا في شي حيوان ضال في شي بلاصة عموميه نزلوا عليه بالخطيه. مشكل هادي دابا مع بنو كلبون. كيفاش هاد ال plan عاود؟ قال لك ما خصو فيه زادوه فيلا. دابا باش نعرفوا كيفاش بدا هذا ال plan غنرجعوا للماتش اللي تلعب ما بين الوداد والمانشستر سيتي في كاس العالم للاندية. تما فاش واحد المشجع اوروبي دخل الملعب هز لافته اللي كاتب فيها Morocco stop shooting dogs and cats، المغرب خاص يوقف قتل الكلاب والقطط. المهم هذا مشجع اللي بان انه ما جايش غير باش يتفرج، جاي زعما بحال شي محامي رسمي ديال بنو كلبون. تما الناس بداو كيهضروا، الصحافة بدات كتصور، بل كاع دار hashtag save Moroccan dogs. بنادم بقى غير كيشوف لا زعما ما بقاو عندنا مشاكل. كاين كي البطالة، الصحة، السكن، كروش الحوت، راه déjà كنصارعوا من اجل البقاء. بحال الا رحنا نيت في شي game كنتصارعوا كنتجاراو شكون فينا يبقى. اش خاصك العريان خاتمه مولاي، اش غنديرو ما غنديرو، غنزيدوكم في الموني حتى الكلاب. هي حتى الكلاب راه ماشي الضحك، ما وقفتش عند هذاك اللي هز اللافتة. عقلتو على مشروع القانون اللي دار ضجه مؤخرا اللي كيقول اي واحد يوكل ولا يرعى شي حيوان ضال في شي بلاصة عموميه غينزلوا على باباه بالخطيه. بحال الا شاف مشروع قانون اللي فعلا دار ضجه وكثرات عليه الهضرة والقيل والقال. bien sûr، حيت فاش تيقول لك ما تعطيش لشي حيوان ياكل في الوقت اللي كنت كتشوف مثلا انه فيه الجوع، راه بحال الا كيقولوا لك نيت خليهم يموتوا نتهناو منهم. كحنا غادي نشوفوها، اما هما بالمنظور ديالهم نقدروا نقولوا اللي راه بغاو ينظموا الفوضى. الكاميرا لا ترحم، وراه خاصنا نوجدوا البلاد الكاميرات البارابولات ديال العالم اللي غيوليو كاملين دايرين الجيل. وفي وسط هادشي كامل راه كيقول لك واحد المثل، الصدفة خير من الف ميعاد. غادي يطلع لنا واحد sponsor officiel لبنو كلبون، sponsor officiel بعنوان الرحمة المغربية لبنو كلبون، اللي bien sûr كانت البطلة ديالها الكلبة هارة اللي دارت ال buzz مؤخرا في ال social media بحال شي star، كلبة الشارع اللي تبنات من طرف عائلة في الخارج، داوها معاهم على برا بسبب انها بقات تبعهم سبحان الله العظيم 100 كيلومتر من زاكورة. القصة اللي بدات على كل سر، راكم شفتوا ال buzz اللي دارت، ولكن السؤال هنا هو علاش دابا بالضبط؟ وهذا الشيء علاش كنقول لكم محاسن الصدف مزيانه نيت باش نبينوا ليهم عكس داكشي اللي بداو كيروجوا ليه. راه الراي العام الدولي هو اللي كيضغط. واش بغيتو تنظموا tournoi دولي وانتم مازال كترميو الكلاب بالسم وبالقرطاس؟ وحنا دابا المغرب لقى راسو بين المطرقة والسندان. الا خلى الكلاب في الزنقة يتكاثروا غينوض بنادم يبدا يغوت، راكم عارفين. الا صفاها ليهم غينوضوا الجمعيات والاوروبيين يغوتوا، بحال الا ولا محاصر ما بين بنادم وبني كلب. هادشي علاش دابا ولا كيدوي على حلول واخا راه فيها des contraintes صعاب، بحال مثلا برنامج التعقيم والتلقيح باش الكلاب تبقى بلا ما تكاثر. وهادشي bien sûr راه كيتطلب فلوس ووقت وطن. كاين جهات اخرى اللي كتقترح ملاجئ، ولكن راه خاصها الدعم والمراقبة، حيت بزاف منهم فضحوهم على الفيسبوك، كلاب محبوسة وميتة بالجوع. الخلاصة الدولة كتحاول دير تحضيرات المونديال، وراه ضروري من تزيين الواجهة باش ما يجوش الضياف ويلقاو الكلاب في الشوارع ويلقاو صور محزنه اللي تقدر تسالى ليهم في تايمز ولا الكارديان. الحصول وما كاين، المغرب سالا مشاكله كاملة، كلشي تحل الحمد لله، بقاو لنا غير الكلاب حنا كنتصادعوا معاهم. المواطن لك الله راه مسكين كيتقاتل مع الكريديات مع الكرا المعيشة، والدولة راه كتفكرنا في مشروع قانون باش تنزل عليك بالخطيه الا رميتي لشي كلب شي عظم في شي مكان عمومي. وقيله وعلى ما كيبان راه حنا وصلنا لمرحلة الرفاهية القصوى، بقى خاصنا لا طرقان لا سبيطارات لا تعليم، غير نصيفطو دوريات تراقب شكون عطى شي عظم لشي جروف شي زنقه. اودي قطع الله يدير الخير. كانت معكم فاميليا، السلام عليكم.